اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفون هذا الجمال، شوفون هاي الألوان هيجي اللي هيجي مفرحة، كلش حلوة. هذا تتخيلون القطعة مالته تقريبا تطلع عليكم ب2.5. هذا عرض اللي سويته العلاقة ب55، تقريبا تطلع القطعة 2.5، تقريبا 2600. العلاقة 20 قطعة ب55. موجود سوادات بس غير سعر. الإيطالي موجود، المارينا موجود، السادة موجود، الكابوي موجود، جميع أقمشة النسائية موجودة عندنا. موجود الأسعار ذاكر لكم إياهن، كل شي علاقة 20 قطعة. مثلا هسه هذه السادة ب70,000، 20 قطعة يعني تطلع عليكم ب3.5. عند أقمشة البغدادي مصداقيتنا فوق كل شي، اللي حاجز من عندنا يعرفنا، واللي ما حاجز من عندنا يعرف انه احنا اهم شي عندنا المصداقية، واهم شي عندنا انه يرضى الزبون. القطعة 2.5، واذا اقل ترجع لنا نبدل لكم اياها، واي شي بيهن.